السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هعمل العيش البلدي، وبجد العيش البلدي سهل جدا. انا هشرح لك كل خطوة مظبوطة علشان ساعة ما تعملي العيش البلدي يطلع معاكي مظبوط. يا ريت بس تتابعيني للاخر علشان هقول لك على العجينة المظبوطة وكمان طريقة السوى المظبوط. يا ريت بقى تتابعي للاخر، ويا ريت لو اول مرة تشوفيني يا ريت تدعميني باللايك واشتراك للقناة علشان يوصلك مني كل جديد. اللهم بارك، العيش طالع طري ومش مجلد. كل الخطوات دي هنشرحها مع بعض ان شاء الله. بس في الاول كده هنسمي الله ونصلي على الرسول عليه افضل الصلاة والسلام. انا كده معايا 15 كيلو دقيق اسمر. الدقيق اللي انا هخبزه النهارده دقيق مدعم، انا بجيبه كده واخبزه في البيت بدل ما بجيب عيش. لو حابه بقى تخلطي مع الدقيق المدعم دقيق ابيض يعني دقيق زيرو او دقيق قمح، العيش هيطلع معاكي تحفه. ولو هتخبزيه وحديه زي ما انا خبزته يبقى خلي بالك بقى من خطوات العجين. انا في الاول نخلت الدقيق وطلعت منه كده النخاله، طلع حوالي كده كيلو نخاله، يبقى كده معايا 14 كيلو. انا ضفت بقى مع الدقيق الملح والخميره، ضفت خميره كده 20 جرام حوالي معلقتين كبار، وضفت الملح معلقتين كبار، وبعد كده قلبت الدقيق كويس جدا. انا هعجن معاكم النهارده بالعجان، بس لو مفيش عجان هنعجن بايدينا عادي خالص. العجينه سهله جدا، وهقولك برضو على العجينه المظبوطه لو هتعجنيها بايديك. في الاول كده انا ضفت ميه في العجان، ميه دافيه زي دمع العين، ورجعت ضفت الدقيق. يا ريت لو هتعجني في العجان ما تطريش العجينه في الاول، خليها عجينه يابسه، وان احتاجت معاكي طري فيها واحده واحده علشان العجينه الطريه هتغلبك جدا في وقت الرح، وهتتلزق معاكي على المطارح. ولو هتعجنيها بايديكي في الطشت هتنزلي بالميه برده واحده واحده لحد ما دي يختفي، وبعد كده تلتي العجينه على اليابس. ونحتاجت معاكي ميه تنزلي بنص الكوبايه، وتلتي العجينه وترجعي تنزلي تاني بربع الكوبايه، وتقلي في الميه لحد ما العجينه تظبط معاكي. لو انت بقى لسه مبتدئه مش هتعرفي العجينه ظبطت ولا لا. هقولك بقى وقفي عجن لو بتعجني بايديكي او بتعجني في العجان. هتوقفي وتشوفي ملمس العجينة، لو لقيتيها كده مش تقيلة قوي ومش بتتلزق جامد تبقى كده العجينة في الوسط. وعلشان تتأكدي اكتر ان العجينة مظبوطة هتقطعي الرغيف وتحطيه على وش العجين. لو بقى الرغيف اللي انت حطيتيه على وش العجين صرح جامد تبقى كده العجينة طرية، لو ما صرحش خالص تبقى لسه العجينة يابسة وعايزة مية. ولو صرح على بسيط يبقى هي كده العجينة المظبوطة اللي هي في الوسط، ما تكونش طرية قوي ولا يابسة قوي. انا كده بعد ما عملت اختبار ولقيت العجينة مظبوطة مش عايزة مية، شغلت العجان علشان يلت العجينة، علشان هي اهم خطوة خطوة العجين. ولو ما فيش عجان يبقى نعجن بايدينا ونظبط العجينة، ونتعبنا شوية نريح ونرجع للعجينة تاني. عايزينها كده عجينة مخدومة علشان ما تبقاش تتلزق معانا على المطارح وتبقى سهلة جدا في الرح. الدقيق الاسمر لو مخلطاه كده دقيق زيرو، اعجني بقى العجينة وطريها شوية علشان الدقيق الزيرو بيكون لارق علشان ما يغلبكش في الرح. اما لو دقيق مدعم ما تخليش العجينة طرية قوي، خلي العجينة في الوسط. اهم حاجة يا جماعة هي خطوة العجين بجد. هتتعبي في العجين هتلاقي بقى النتيجة في الاخر تحفة. يعني انا كده بعد ما خلصت عجن علشان اتأكد ان العجينة مظبوطة عملت اختبار للمرة التانية، لقيت العجينة بقى ما بتسرحش معايا جامد، والعجينة سرحت معايا كده على بسيط. هغطي بقى العجينة. عايزه اقول لك بقى ملمس العجين ناعم وكمان مليان فقاعات، يبقى كده العجينه اتخدمت كويس. انا بقى هغطي العجين وهسيبه لما يخمر، بس قبل ما اغطيه هعلم الحله اللي انا عجنت فيها علشان اشوف العجين اختمر ولا لا. اول ما الاقي بقى العجين اختمر على طول بقى هقوم ارش النخاله. يعني بياخد كده حوالي ساعه ونص او ساعتين، مفيش اي مشاكل خالص لو خد معاكي ساعتين. لو خد معاكي اكتر من كده هقولك الخميره اللي انت عجنتي بيها مش نشطه خالص. انا كده العجينه ما شاء الله ليها عرق وكمان مخدومه. هقوم بقى اقطع وهوسع بعيد عن بعضه، وهعمل حجم الرغيف على حسب المطارح اللي عندنا. يعني انا كده لو عملته كبير هرميه على المطرحه الكبيره، لو جه معايا وسط هرميه على المطرحه الوسط. ونوسع ونبعد عن بعضه. وانا هقطع بزيت، لو انتي هتقطعي بدقيق هتغطيه بملاية عجين علشان ما يعملش معاكي طبقه ناشفه. ولو لسه مبتدئ يا ريت ما تكتريش تقطيع علشان ما يخمرش معاكي كتير. انا بقى هقطع الفرشه كلها بس مش مره واحده، قطعت نصها وقمت بقى شغلت الفرن. اول ما سخن قطعت النص التاني، وبعد كده شغلت الفرن يسخن. اهم حاجه بقى السوا بتاع العيش البلدي، الفرن يكون ساخن. اول ما بيسخن بنوطي البلاطه وبنخلي الجنوب عاليه، وبناخد بقى اول رغيف ونجربه. لو لقيناه مظبوط هنكمل بقيه الخبيز، لو لقيناه بقى منفض هنصبر عليه شويه ونرجع نخبز منه تاني.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. يا ريت لو لسه بتشوفيني يا ريت تدعميني بلايك جامد مني. يلا بقى حطوا لايك وتعالوا نكمل مع بعض بقية الخطوات. وعلشان تعرفي ترحي يا ريت تمسكي المطرحة كده من تحت اليد. بجد الخطوة دي هتخليكي تعرفي ترحي والرغيف يوسع معاكي على طول، وكمان هتطلعي النخالة من تحت الرغيف. ويا ريت لو لسه مبتدئة تعملي على مطرحتين مش مطرحة واحدة علشان ما يلزقش معاكي على المطرحة، علشان احنا كده بنرح وبنرميه على المطرحة التانية. المطرحة التانية بيكون رشينا كده نخالة على دقيق علشان الرغيف ما يلزقش خالص. يعني خلي طبق جنبيكي وفيه شوية نخالة على شوية دقيق لو انت لسه مبتدئة. وبنسمي ونشوف اول رغيف. اللهم بارك، ريحة العيش البلدي تحفة ما شاء الله. وزي ما انتوا شايفينه كده التسوية من تحت ومن فوق بجد تحفة. الجنوب بتكون عالية زي ما انتوا شايفينها كده، البلاطة بس اللي وطيتها علشان التسوية تبقى مظبوطة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. من اول رغيف انا بعرف العجينة مظبوطة ولا لا. وما شاء الله اول رغيف انا رميته نفخ وكمان طالع تحفة. هكمل بقى بقية التسوية. لو انت بقى رميتي اول رغيف ولقيتيه فيه نفطة اصبري عليه شوية وارجعي اخبزي. النفطة بتخلي بقى سمك الرغيف من فوق شفاف وكمان من تحت بيكون تخين قوي. اصبري بقى عليه شوية، ممكن ما يكونش لسه اختمر على النخالة كويس. انا سبته كده على النخالة تلت ساعة، يعني بعد 10 دقايق قمت شغلت الفرن والفرن خد معايا تسخين 10 دقايق، يبقى قاعد معايا كده على النخالة تلت ساعة. وبعد كده خبزت من اول رغيف طلع معايا تحفة. لو العجينة اللي لقيتيها طرية وكمان بتتلزق معاكي على المطارح ومش عارفة تريحيها خالص، قومي كده بطبق دقيق واعجنيها تاني، وبعد نص ساعة قطعي منها ان شاء الله تخبزيها هيطلع معاكي تحفة. ولو طالع معاكي ناشف من الفرن ومجلد هقولك العجينة كانت يابسة معاكي، هتقومي بقى تطري العجينة شوية، يعني هتلمي اللي على الفرشة اللي على النخالة وترحيه وترجعيه تاني الحلة اللي انت عجنتي فيها او الطشت. وبعد كده بنص كوباية دي وتطري العجينة شوية، هتسيبيها بس نص ساعة وترجعي تخبزي ان شاء الله هيبقى معاكي تحفة. كل الحاجات اللي انا قلتلك عليها لو في حالة ان العجينة مش مظبوطة، بس لو ظبطت العجينة من الاول وعملتي الاختبار اللي انا قلتلك عليه ولقيتي العجينة مظبوطة هتغطيها، هتيجي بقى تخبزي ان شاء الله من اول رغيف هترميه هيطلع معاكي بجد تحفة. كل الخطوات دي علشان تسهلك للرح، لو ظبطتيها الرح هيبقى سهل معاكي جدا. او بعد كده يا جماعة العجينة المظبوطة هتعرفي ترحي ومش هتتلزق معاكي وكمان مش هتبقى صعبة جدا في الرح. وزي ما قلت لك امسكي المطرحة من تحت اليد وجربي ان شاء الله هتبقى معاكي تحفة. ولو عايزة ترمي في الفرن وبيتلخبط معاكي اقعدي على حاجة عالية وبعد كده ارمي ان شاء الله هتعرفي ترمي ومش هيتلخبط معاكي تاني. انا كده خلصت الكمية. بجد العيش البلدي سهل جدا واي حد يقدر يعمله. العيش طالع طري، تسويته من فوق ومن تحت بجد تحفة. اتمنى بقى ان يكون شرحي بسيط، واتمنى ان انت تعمليني بلايك واشتراك للقناة واستناني في